يا راك يا راك يا راك يا حيدر يا حيدر يا حيدر، ما يهمني العمر والله ما يهمني العمر. لا راك لا راك هلا بالموت، كون الجفين كون الجفين. يا راك يا راك والله باكر يا علي، لو صرت يا ريت جارك يا علي باكر، لو صرت جارك يا ريك. عليك الزهرة خل عينك علي، والله عليك الزهرة خل عينيك علي.